طيب، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صلوا على الحبيب يا جماعة الخير. اليوم بنتكلم عن أحد أعظم الشخصيات اللي مذكورة في القرآن الكريم. شخصية عظيمة جدا يا جماعة الخير، إلى درجة أنه يعني قدراتها كانت كبيرة، حتى أن هذه الشخصية تمكنت في يوم من الأيام من صد وردع ناس مثل يأجوج ومأجوج إلى يوم القيامة. فإذا يعني الأشياء اللي سوتها هذه الشخصية لها أثر في يوم القيامة، معناته أنها شخصية غير عادية. ولكن كعادتي أنا في تفسير القرآن الكريم وكعادتي في تفسير الأحاديث، أنه لا يمكن أن يذكر شخصية في القرآن الكريم أو في الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا يكون لها أصل في الواقع. يعني لا يمكن في شخص مذكور في القرآن الكريم مثلا خلينا نقول لقمان، ويكون مجرد ذكره في القرآن الكريم بشكل عارض، ما يكون هذا الشخص موجود في حياتنا في التاريخ القديم. قد يكون لقمان أرسطو، صح؟ طبعا أنا ما أقول لكم أنه لقمان هو أرسطو، لا، بس أنا أقصد أنه قد يكون شخصية موجودة تاريخيا معروفة باسم مختلف، فلازم أن تربط بالأدلة. واليوم حنا نبغى نربط بالأدلة مع ذو القرنين. ذو القرنين من هو تاريخيا في التاريخ البحت المجرد من الديانات والمذاهب، التاريخ العلمي اللي يذكر الشخصيات التاريخية على مر العصور وعلى مر مختلف الأعراق والناس. ونبي نشوف مين هذا الشخص. أول شيء صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. في بداية الأمر يا جماعة الخير، طبعا في زي ما قلت لكم شخصيات تاريخية كثير جدا سببت جدل. أعطيكم أمثلة. يعني يصير في هذه الشخصية سببت جدل في منطقتها، في مكانها. في مثلا خلينا نقول لك شخصية مثل بوذا سببت جدل كبير وواسع في الهند. في مثلا شخصية مثل توت عنخ آمون اللي سبب جدل واسع جدا في الحضارة الفرعونية. فكانوا بعض الناس يسقط هذه الشخصيات على ذي القرنين، يقول هذا هو ذو القرنين. وإنما هذه الشخصيات لها تأثير في حياتها، في وقتها، في حضارتها، بدون ما يكون يعني بدون ما يلزم أن هي تكون ذو القرنين أو تكون هي الخضر. هذه الشخصية خضر عليه السلام أو مدري عليه السلام أو لا، اللي كان مع موسى عليه السلام في القصة اللي نعرفها في سورة الكهف. أنا ودي والله يوم من الأيام نتكلم عن سورة الكهف بالكامل يعني، لكن الحين خلونا حنا زي ما حنا. طيب، ذو القرنين أساسا كيف جت قصته؟ أساسا قريش يا جماعة الخير أرسلت مجموعة منهم، قالوا لهم يا جماعة الخير روحوا لليهود، إذا تبون تعرفون هذا اللي اسمه محمد صلى الله عليه وسلم، صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم، إذا تبون تعرفون هذا اللي اسمه محمد حقيقي نبي ولا قاعد يكذب، حاشاه صلى الله عليه وسلم، روحوا لليهود، اليهود يعطونكم أسرار ومعلومات ما يعرفها إلا الأنبياء، فاسألوهم. فراحوا لليهود 2 من قريش، فسألوا علماء اليهود، قالوا حنا عندنا محمد يدعي النبوة صلى الله عليه وسلم، اللهم صل وسلم على نبينا محمد، نبغى نسأله عن أشياء لا يعني يعرفها إلا الأنبياء أو من يأتيه الوحي من الله سبحانه وتعالى. فقالوا إذن اسألوه عن 3 أمور. اسألوه عن فتية في الزمن الغابر، ما شأنهم؟ أصحاب الكهف والرقيم، تعرفون القصة في سورة الكهف، الله سبحانه وتعالى بعدين ذكرها لنا. واسألوه عن رجل طواف طاف الأرض مشارقها ومغاربها،
رجل طاف الأرض، راح يمين ويسار، واسألوه عن الروح، وش الروح؟ فرجعوا القرشيين وسألوا النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم بثقته بالله سبحانه وتعالى والوحي على طول رد عليهم قال أجيبكم غدا، وما قال إن شاء الله. جاء بكرة ما نزل الوحي على النبي صلى الله عليه وسلم، بعد بكرة ما نزل شيء، بعده 10 أيام، أسبوع، 10 أيام، 15 يوم يقال إن الوحي ما نزل على النبي صلى الله عليه وسلم، حتى صاروا قريش يشمتون يقال بالنبي صلى الله عليه وسلم إنه يلا وين ما جاوبتنا. فالنبي صلى الله عليه وسلم عظم الأمر عنده، قال شكلهم ذولا أصحاب الكهف ذولا قصتهم كذا قوية مرة لدرجة إنه يعني الوحي تأخر عني لهالدرجة هذه، في شيء. نزلت سورة الكهف، تذكرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. يعني يا نبي الله تحسب أنه أصحاب الكهف والرقيم يعني كانوا من آيات الله سبحانه وتعالى شيء عجيب لدرجة أنه لا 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 لا. إنما ليش تأخر الوحي عن النبي صلى الله عليه وسلم؟ في نص سورة الكهف شو يقول الله سبحانه وتعالى؟ ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. يعني إذا في شيء تبغى تسويه بكرة تقول إن شاء الله، والنبي صلى الله عليه وسلم ما قال إن شاء الله، فهذه كانت درس من الله سبحانه وتعالى. يعني اللي أخر الوحي عن النبي صلى الله عليه وسلم مو بالأخبار الصعبة هذه، إنما أن النبي صلى الله عليه وسلم ما قال إن شاء الله. طيب، فجت الأخبار الآن ترد على اليهود. ذكر الله قصة أصحاب الكهف، بعدين ذكر الله سبحانه وتعالى الرجل الطواف اللي هو مين؟ ذو القرنين. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا. طيب، الآن نجي لأصل المبحث. اليهود سألوا النبي صلى الله عليه وسلم عن ذي القرنين، صح ولا لا يا جماعة الخير؟ فلما سألوا النبي صلى الله عليه وسلم عن ذي القرنين معناته لابد يكون ذو القرنين شخصية مؤثرة في حياة اليهود، صح ولا لا؟ طبعا قد يكون وقد ما يكون. فنرجع لتاريخ اليهود نلقى من أعظم الشخصيات اللي كانت عايشة في تلك الفترة اللي كان اليهود عندهم دولة، وتدخلت هذه الشخصية في حياة اليهود وأنقذت اليهود من السبي البابلي. وتذكرون قلنا قصة نبي الله دانيال عليه السلام في السبي البابلي لما نبوخذ نصر هجم على اليهود وخرب القدس وهدم هيكل سليمان عليه السلام، واخذهم سبيا عبيد إلى بابل العراق، وجلسوا في بابل فترة طويلة. ظهر في هذه الفترة في فارس في إيران شخصية من أعظم الشخصيات، سايرس أو قورش العظيم، هو اللي المؤسس الإمبراطورية الفارسية اللي من بعدها تذكرون تكلمنا عن قصة من أعجب القصص حقت سميردس وكومبايسس إلى آخره، وداريوس الثاني وزركسيس والأشياء هذه كلها نشأت عن مين؟ عن قورش العظيم. وقورش العظيم هذا جاء وغزا بابل وهزم جيش البابليين، ولقى اليهود حالتهم مستضعفة فأعطاهم فلوس علشان يرجعون من بابل ويبنون القدس مرة أخرى. وفعلا راحوا بنوا القدس مرة أخرى. وفي القرآن يذكر لنا الله سبحانه وتعالى قصة عابرة لما مر عزير عليه السلام وشاف القدس مهدمة قال أن يحيي هذه الله بعد موتها؟ كيف هذه تحيا بعد موتها؟ فأماته الله 100 عام. خلال 100 عام هذه رجعوا اليهود وبنوا القدس وصارت أحلى ما يكون. ثم بعث الله سبحانه وتعالى نبيه عزير، ويعني بعد 100 عام وشافها سبحان رب العالمين قائمة المدينة، فعرف أن الله سبحانه وتعالى يحيي ويميت. الشاهد، فالشخصية هذه عظيمة عند اليهود اللي هو قورش. فيقال أنه أكيد هو ذو القرنين. ليش؟ لأن اليهود سألوا النبي صلى الله عليه وسلم عن شخصية، والشخصية هذه أكيد أنها بتكون لها أثر في حياة اليهود، فالطبيعي أنه يكون قورش. فإذا عرفنا ليش قالوا قورش أو سايرس، قورش العظيم، ليش قالوا هو ذو القرنين. الآن نترك سايرس وننتقل للي بعده. قالوا أنه ذو القرنين هو
توت عنخ آمون. طيب مين توت عنخ آمون هذا؟ تعرفون في الحضارة الفرعونية ما يقولون توت عنخ آمون، ما يقولون آمون، يقولون آتون. كل الملوك عندهم توت، مثلا ما ادري شلون آتون، مثل حتى هذا كان اسمه توت، لا توت عنخ آتون هذا ولد توت عنخ. المهم فكانوا كلهم عندهم آتون، وتوت عنخ آمون هذا ولد أخناتون. إيه، فهم كانوا كلهم عندهم آتون، تمام، أو آمون. وش سوى هذا؟ جاء أنا آسف دوختكم لأنه فجأة انتقلنا. خذ نفس، صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم عشان أرجع أفتح لكم موضوع الفراعنة بشويش عشان ما تدوخون. يلا خذوا نفس، صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم، صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم 10 مرات. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللي بيجيب مويه يجيب مويه، عشان الحين نفتح الموضوع مرة ثانية من الصفر. قبل شوي تكلمنا، عرفنا ليش الناس تقول قورش هو ذو القرنين، خليناه على جنب. ننتقل شخصية ثانية. باقي عندنا شخصيتين، اللي هو أخناتون وتبع اليماني. بعدين الشخصية الثالثة الإسكندر المقدوني أو الإسكندر الأعظم. نبي نجيهم. خدت نفس؟ منور يا زيد، منور يا بعد قلبي، منور يا ثامر والشباب جميعا. ها نبدأ. بعد شوي ترى بفتح الأسئلة يا جماعة الخير علشان نسولف مع بعض. طيب ركزوا معي كويس. طيب يا جماعة الخير، الفراعنة الآن من آلهتهم أو أسمائهم تنتهي دائما بآمون. حلو؟ واضح؟ فأي ملك ينتهي اسمه بآمون، مثل توت عنخ آمون وآخنامون وإلخ. أنا صراحة ماني بحر فيها ولا نبغى نبحر فيها. جاء يوم من الأيام واحد من ملوك الفراعنة فرعون ونبذ جميع العادات والتقاليد الفرعونية وقلب الموازين، وكذا قال لهم حاجة غريبة ما تعودوا عليها الفراعنة. قال انهم جميع الآلهة اللي تشوفونها هذه، آنوبيس وراع ومدري مين وكل شوي طلعين لي بإله، كل الآلهة ذولا ما لهم أصل، والإله هو إله واحد، هو إله واحد. وش سماه؟ آتون. هم زي ما قلت لكم يسمون آمون، هو سماه آتون وغير اسمه من أخنامون إلى أخناتون، فصار الشخصية الفرعونية أو الفرعون أو الملك الفرعوني المعروف أخناتون. حتى أنه في هجرة للملوك، هاجر إلى منطقة أخرى غير هجرة الملوك، لقوا له رسومات مع عائلة الملوك ما هي هذه طبيعتها. فهو أول فرعوني موحد. احنا ناخذها حبة حبة. طبعا أول ما أرمي كلمة موحد أغلبكم ينقز على أنه يوحد الله، ما ندري. الآن احنا لازم نعرف أنه موحد. هل هو يوحد الله سبحانه وتعالى؟ هل هو يحاول أنه يوحد الله أو يوحد غير الله؟ أضرب لكم، أشرح لكم. بعضهم يوحد غير الله، مثل ما بعضهم يوحد بوذا في العبادة، وبعضهم يحاول يوحد الله، يعني ما يدري مين الله سبحانه وتعالى ولا يعرف اسم الله جل جلاله، ولكن يقول هناك خالق وأنا أوحد الخالق بالعبادة. وبعضهم لا، عرف الله سبحانه وتعالى عن طريق وحي أو عن طريق شخص يوحى إليه مثل الرسل والأنبياء فوحد الله. فأخناتون شخصية مرة جدلية. عنده ولد اسمه توت عنخ آتون. بعد ما مات أخناتون غير اسمه هذا ورجع للتقاليد الفرعونية فصار توت عنخ آمون. فقالوا بما أنه هذا شخصية في حياة الفراعنة بهذا الغرابة والإعجاز شلون كذا فرعوني من الفراعنة يوحد وينبذ الآلهة ويهاجر إلى غير الهجرة المعتادة وينبذ عادات وتقاليد الفراعنة، فأسقطوا عليه شخصية ذو القرنين. والمتعصبين للحضارة الفرعونية مثل بعض الناس، ما راح أذكر أسمائهم اليوم،
يكاد يجزم انه ذو القرنين المذكور في القرآن هو اخناتون. خلصنا نفس. عندنا الشخصية الثالثة. خذوا نفس طيب، ولا خلنا نشوف إذا في أحد منكم وده يشارك ولا وده يقول شيء. خلنا نشوف زيد. ولا ثامر. ها يا شباب سولفوا. خلونا نبدأ بالموضوع عشان نبدأ بالموضوع الجاي إن شاء الله بالشخصية الثالثة. هلا افتح السلام عليكم. عليكم السلام. يلا حيه. أسعد الله مساكم بكل خير. شكرا لك يا شيخنا. هلا حبيب قلبي يا هلا، اسعد الله مساك بكل أحلى من نور. يقول لنا قصة والله. حيا الله الموجودين كلهم. بسألك سؤال. تم. أنا أعرف عن را ونوبس وكثير عن آلهتهم وكذا كويس، لكن حلو. ما أعرف مصادرهم، كيف بدت الآلهة ذي عندهم وكيف قرروا يعبدونها؟ شوف الحضارة الفرعونية صراحة يا زيد، إيش؟ الحضارة الفرعونية قديمة بالحيل. معي؟ الو تسمعني؟ معليش قطع الصوت. الآن واضح صوتي؟ إيه الحين واضح. بسم الله. أقول لك الحضارة الفرعونية قديمة بالحيل، وأنا عشان عشان حاجتين، علشان تاخذ مني حاجة ما قد أخذتها من أحد قبل، وعلشان ما نتفرع ان شاء الله بصيغها لك، واقرب جايه ان شاء الله للرياض بخصص لك كذا. نتكلم عن الحضاره الفرعونيه من الين نوصل الى موسى عليه السلام، والين نوصل الين نهايتها على يد سميردس ولد قورش. تمام؟ وعد مني. بس الحين اخاف اننا يعني شو اسمه نروح لاماكن ثانيه. الصوت قاعد يقطع من عندك ولا من عندي؟ قاعد اقطع من عندك اظن يا قلبي. ليش؟ انا صوتي واضح؟ ما ادري صوتي إيه واضح. الحين نسمعك، بس قبل شوي ما كنت اسمعك. ما ادري هو من عندي ولا من عندك. اذا كان من عند الشيخ نايف حطوا ايموجي، اي ايموجي. اوكي شكله من عندي. شوف ابوي، اقول لك علشان تسمعني الحين. ايه اسمعك يا قلبي. اقول لك علشان طبعا هي الحضاره الفرعونيه زي ما قلت لك قديمه جدا قديمه، وعلشان ما نطلع عن الموضوع، علشان تاخذ مني معلومه ما قد اخذتها من قبل، ان شاء الله باذن الحي القيوم بيصير لها جلسه كامله باقرب جيه للرياض، نبي نجلس عليها من الى لين حتى نوصل عند الانبياء، يوسف عليه السلام وموسى عليه السلام اللي كانوا قريبين من الحضاره الفرعونيه، حتى انه موسى كان نبي للفراعنه. ترى الشيء هذه معلومه ما حد يعرفها او ما حد قاعد يستوعبها، انه موسى عليه السلام هو نبي للفراعنه. يعني هو فرعوني اصلا، يعني يعتبر من الفراعنه؟ لا يعتبر من الفراعنه، انما هو رسول لهم. لا يوجد لا نعرف نبي فرعوني. لذلك بعض الناس يقول لك اخناتون اللي تكلمنا عنه يمكن يكون نبي، لكن موسى عليه السلام أرسل إلى الفراعنة، هذول الفراعنة اللي تعرفونهم اللي بنوا الأهرامات وكذا، من رسولهم، من اللي أرسل لهم هو موسى عليه السلام. فإن شاء الله بإذن الله يا قلبي بفصل لك فيها من إلى بإذن الله على حرم الجمر يا شيخ نايف. والله بإذن الله القصة للموجودين. هذانا الحين ماشيين حنا في ذو القرنين، وقاعدين نستعرض الشخصيات الأربعة اللي قد تكون هو، وبعطي الناس في نهاية الموضوع وش وجهة نظري وش قناعاتي. حنا طبعا خلصنا أول شيء الشخصية الأولى اللي هي قورش العظيم، تكلمنا عنه. بكون منصت معهم أنا، بسوي ميوت لين تخلص. طيب يلا يا قلبي هلا بك. طيب يا جماعة الخير، صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. خلونا نكمل. تكلمنا أول شيء عن قورش، وإنه هل هو ذو القرنين أو لا، وليش أصلا اختاروا الناس شخصية قورش. ليش ما اختاروا مثلا حنبعل، ولا اختاروا مثلا سيزر حق روما، ولا اختاروا أي أحد؟ اختاروا هذول الشخصيات لأسباب اللي أنا بقول لكم إياها. أخناتون لأنه زي ما قلنا شخصية جدلية، قورش لأنه عمل شيء في تاريخ الفراعنة للفراعنة،
للفراعنه عفوا، وين؟ لا، عمل شيء في تاريخ اليهود لليهود، فاليهود سالوا عنه النبي صلى الله عليه وسلم، يعني منطقي. الشخصيه الثالثه يقول لك انه ذو القرنين هو واحد من تبابعه اليمن. وش من تبابعه اليمن؟ اليمن قديما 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 قديما، قبل اكثر، يعني قبل الاسلام ب3000 سنه، يعني قبل ابراهيم عليه السلام، قبل ابراهيم عليه السلام باكثر من 1000 سنه. يعني شوفوا القدم. اليمن كان فيها التبابعه اللي يسمى التبع اليماني، الملوك. وملوك اليمن من عادتهم، من عاده تسميتهم، انه يصير الواحد اسمه ذو نواس، ذو يزن، ذو كذا، فضموا له ذو القرنين. قالوا اكيد انه ما سمي ذو القرنين تبدا بذو الا انه واحد من تبابعه اليمن. بعدين بدأوا يدخلون بأدلة ما لها قيمة، أدلة ليس لها فعلا قيمة على أرض الواقع. يقول لك أنه تبابعة اليمن حكموا المشرق والمغرب، وهذا غير صحيح. ما حكموا المشرق والمغرب، ولا حتى ولا أصلا جاء عنهم أنهم حكموا المشرق والمغرب. إنما حتى واحد منهم من تبابعة اليمن استفزع ضد النصارى اللي كانوا عنده بملك فارس. بعدين دخلوا عليهم الحبشة، وتذكرون السالفة اللي صارت نتطرق لها بعدين. فهذه بسبب فقط ارتباط الاسم قالوا انه ذو معناته انه اكيد يكون من تبابعة اليمن اللي تبدا اساميهم بذو. فخلصنا الشخصية الثالثة. الان نجي للشخصية الرابعة. الشخصية الرابعة اللي هي الاسكندر الاعظم او الكسندر ذا جريت. طبعا يا جماعة الخير، لازم تفهمون شيء. الاسكندر هذا انا بالنسبة لي يا نايف هو طبعا غير الانبياء والصحابه، غير الانبياء والصحابه، من الشخصيات التاريخيه. هو من الثلاث شخصيات اللي انا يعني اتمنى اني قابلتهم. الاسكندر الاعظم هذا، مع شخصيه ثانيه اللي هو صلاح الدين الايوبي، وشخصيه ثالثه ما راح اذكر لكم اياها. هذول الثلاث شخصيات اتمنى، طبعا هم غير الصحابه والانبياء والرسل، اللي فعلا كنت اتمنى اني عشت معهم. الاسكندر هذا عظيم يا جماعه، لكن بذكر لكم اياه. قبل ما اذكر لكم ليش الاسكندر قالوا هو ذو القرنين او لا، خلونا اول شيء انا خليت الاسكندر في الاخير عشان سبب معين. اول شيء خلونا زي ما يقول لك نحلل النظريات اللي تكلمت عن الثلاث شخصيات الاولى بس بسرعه. قالوا قورش، لانه قورش هو اللي ساعد اليهود ومن هالكلام، واليهود اكيد انها سالت عن شخص عظيم بالنسبه لها. انا اقول لكم لا، مو بقورش. ذو القرنين ليس قورش لاسباب تاليه. اولا، قورش العظيم اتساع مملكته ما كانت مثل اتساع مملكه داريوس اللي هو يعتبر اعظم من قورش، انما سمي قورش العظيم لانه هو مؤسس الدوله، ولا كاتساع داريوس كان اوسع منها دوله. وذو القرنين رجل طواف، طاف الارض مشارقها ومغاربها. قورش العظيم بعد بابل ما راح يمين ولا يسار، ما غزا الفراعنه. اللي غزوا الفراعنه ابناء قورش بعد ما مات قورش، اللي هم سميردس وكومبايسس. وتذكرون قصه سميردس مع ثور الفراعنه المقدس بعد ما، يعني ما هو بقورش. مساله الطوفان انه راح يمين وراح يسار وراح مشرق الارض ومغربها ما سواها قورش العظيم. وكوننا بس نحد ذو القرنين على قورش لانه قورش غالي عند اليهود ويقدسونه الى اليوم، فاكيد انهم سالوا عنه. هذا دليل من الادله، لكن واضح انه مو بقاطع. انه ان رجعنا لقورش ليس رجلا طواف، هو بدا مملكه عظيمه، ولكن العظمه تتابعت من بعده. ابنائه جاء داريوس بعدين، الخ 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 الخ. حلو. طيب نجي عند اخناتون. واضح انه مو ذو القرنين اساسا، واضح انه مو ذو القرنين للاسباب التاليه. اول شيء يا جماعه الخير، قصه اخناتون وحياته واللي سواه كله موجود ومكتب ومفصل. ما طلع من الفراعنه، ما ثبت تاريخيا انه راح يمين ويسار، ما تعدى الفراعنه. ومن اقوى الادله اللي تقول لك انه اخناتون ليس هو ذو القرنين،
ولا يمكن من ذو القرنين يكون لا أخناتون ولا تبع اليماني. قدمهم الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم يقول آتوني زبر الحديد. ذو القرنين كان لما سوى السد اللي بينه وبين يأجوج ومأجوج سوى سد من نحاس وحديد. ركز بكلمة حديد. الحديد لم يكتشف في الحضارة الإنسانية إلا في عصر الحديد. عصر الحديد قبل 1500 إلى 1700 قبل الميلاد فقط. عشان كذا الفراعنة كل حضارتهم عبارة عن حجر، ما عندهم أشياء من حديد. لم يكتشف الحديد، كان يوجد نحاس. الحديد ما فيه، نحاس وفضة، حديد ما فيه. فلا يمكن أنه يكون قبل اكتشاف الحديد، قبل العصر الحديدي. هذول أخناتون قبل العصر الحديدي، قديمين. تبابعة اليمن كلهم قبل العصر الحديدي أصلا. حتى تبع اليماني، أنك تقول أنه ذو القرنين تبع اليماني بسبب كلمة ذو، فهذا إخلال منك بفهمك للغة العربية. كلمة ذو معناتها صاحب مثلا ذو الطول صاحب الطول. ذو القوة الله سبحانه وتعالى يقول ذو القوة المتين، صح ولا لا؟ ذو القوة يعني صاحب القوة. تبابعة اليمن أسماءهم بدون ذو نواس، ذو يزن، ذو إلى آخره، صح ولا لا؟ ذو القرنين الله كأنه يعني بالقرآن الكريم، كان القرآن الكريم يعني يقول لك بوضوح أنه هذا الشخص يتصف بأن له قرنين. ذو القرنين صاحب القرنين. حتى المفسرين قالوا قرنين معناته أنه راح لمشرق الأرض ومغربها، فقرن الأرض قرن الشمس من الشرق وقرن الشمس من الغرب، وهذه أنا أشوفها بعيدة. إنما الرجل كان له قرنين. كيف له قرنين ما ندري. باختصار أنا أعطيكم إياه زبد. الرجال له قرنين، صاحب القرنين. كيف له قرنين؟ ما هل إنسان يكون له قرون؟ ما ندري، وبنجيكم عليها. يمكن شكل الخوذة. يا أخي أنت عبقري، لكن نبي نجيكم عليها، مو مشكلة، نجيكم عليها ما نستعجل. فلا يمكن يكون ذو يزن ولا من تبابعة اليمن، لأنه اسم ذو ما هو برابط قوي، ولا يوجد تاريخيا أنهم طافوا الأرض، وأصلا كانوا قبل اكتشاف الحديد. واضح أنه ذو القرنين كان عنده حضارة، لأنه حديد ونحاس ويعرفون يبنون سدود وشغل من الكلام. بعض الناس يقول لك تعال ذو القرنين بنى سد، وتبابعة اليمن معروفين بالسدود، وعندنا قصة سد مأرب أصلا ما كان من حديد. تذكرون قصته أنه فارة طيحت السد كامل، إنما كان سد من حجارة وطين. فهذا رد عليكم. ذو القرنين سده حديد، والحديد العصر الحديدي توه جديد بالنسبة أقصد للتواريخ هذه، مثل تواريخ أخناتون وذو. طيب، وقلنا قورش برضو ما ينفع. إذا احنا شطبنا 3 شخصيات، نجي عند شخصيتي المفضلة، الإسكندر المقدوني. مين الإسكندر المقدوني؟ صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. اللي بيسوي شاهي واللي بيجيب قهوة واللي بيشرب موية، علشان أبيكم تركزون الآن. وحنا نتكلم عن هذه الشخصية علشاني، مو علشانه هو، من كثر ما أنا يعني معجب فيه. فخلنا نشوف، أنا بعطيكم الأدلة الموجودة ونشوف هل هو ينفع يكون ذو القرنين أو لا. زين، صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. بعطيكم أبو تقريبا دقيقتين، خلوا زيد يسولف لكم شوي. المهم لا يشتغل، لا تنكبني. داليا ولا حتى 4 ثواني، استنى دقيقة. لا الناس ابو دقيقة كذا، بنزل اجيب مويه واجي. يلا يا زيد. خلاص يلا صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم، ويلا ركزوا معانا عشان نتكلم عن الشخصية الرابعة اللي احتمال تكون هي ذو القرنين أو لا. ولا نجزم، حنا هنا ما نجزم، نعرض الأدلة ونسولف فيها. وناس حنا أصحاب عقول. بعض الناس يقول لك فلان الفلاني قال في الكتاب السابق قبل 250 سنة إنه ذو القرنين هو فلان. ليش؟ لأنه فلان قال هالكلمة هذه. ليش؟ لأنه فلان كتب الكتاب هذا. طيب حنا لنا عقول، حنا نعرف نقرأ، حنا نعرف نبحث،
لو على ما قال، لو انا بديت اكتب كتاب من يوم عمري 20 سنه كان الحين عندي 300 كتاب. ما علينا، أنا بس ينرفزني هذا الشيء احيانا. طيب صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. قولوا امين. الله يجمعنا مع الرسول صلى الله عليه وسلم والانبياء والشهداء والصالحين في الفردوس الاعلى يا رب العالمين. اللي حصل يا جماعه الخير، كانت في دوله صغيره ما لها اي قيمه فعليا في شمال اليونان. تخيلوا كذا، ترقون شمال تجيكم تركيا، تروحون يسار تجيكم اليونان، فوق اليونان في دولة صغيرة عرقها يوناني إغريقي، لكن الدولة ما تتبع اليونان، اسمها مسدونيا أو مقدونيا أو مقدونيا. كان يحكمها واحد اسمه فيليب. حلو، مركزين؟ كان يحكمها فيليب انولد له ولد. الولد هذا سماه الإسكندر أو ألكسندر. حلو، ممتاز. الإسكندر هذا أول ما أنولد، طبعا هم وثنيين، ركزوا، هم وثنيين، يعني يعبدون آلهة اليونان، زوس وما زوس والأشياء ذولا. واحد يا جماعة الخير مرسل لي بالخاص يقول عيد توني جاي. والله لو تدفع لي 60,000 ريال ما لا 70,000 والله لو ريال تموت عنك والله لو تموت ما يعيد والله. طيب خلنا نكمل. فهم وثنيين. أم الإسكندر كانت تقول له يا الإسكندر ترى أنت أبوك ما هو بفيليب، ترى أبوك زوس واحد من آلهتهم، تقول إنه جاء لأمي وجابك، ترى أبوك ما له دخل. الولد هذا نشأ، كان عندهم معلم معروف تاريخيا، ما راح أقول لكم اسمه، أنتم بحثوا عنه، معروف، لو أقول لكم اسمه الحين عرفتوه. زين، كان هو المدرس والمعلم لهذا الولد. يوم من الأيام، يوم كان عمر الولد هذا 12-13 سنة، كان عندهم فرس. وين فرس؟ خيل، عندهم خيل عظيم كبير كبر الجبل. ترى ما اقصد كبر الجبل اللي الواحد منكم يتخيل فعلا انه كبر الجبل، اقصد يعني صيغه مبالغه انه ضخم واسود، كان لونه اسود، كان يسمى البيجاسوس. حتى الاساطير من كثر، تعرف اليونانيين دائما يلفقون بالاساطير، كان يقول لك انه هذا كان يطير. ما يطير، لكن من قوه هذا الخيل، من قوته، وما حد قدر يروضه. تخيلوا يا جماعه الخير، ما حد كل اليونان ما قدر يروض هذا الخيل. ويجي يوم من الايام الاسكندر عمره 13 سنه ويروض البيجاسوس. وكانت حتى في رسومات قد نزلتها لكم بالسناب، ترسم لك كذا الصراع اللي كان يدور بين البيجاسوس وبين الاسكندر هذا الطفل، لين تمكن من انه يخزم هذا البيجاسوس ويروضه ويصير هو خيل الاسكندر. طبعا في هذه اللحظه ابوه شاف العظمه في الولد هذا وقال له اسمع يا الاسكندر، مقدونيا صغير عليك، انت اكبر من كذا بكثير. متى الفتره الزمنيه للاسكندر؟ 300 قبل الميلاد. 300 قبل الميلاد يعني تقريبا يا جماعه الخير، يعني تقريبا 300 سنه قبل عيسى عليه السلام، يعني قريب، مو مثل ذولا الشله اخناتون 3000 قبل الميلاد، لا هذا 320 325 في هذه المحاري زي ما يقولون. ايه، بدأ الاسكندر بعد ما مات ابوه، طبعا كان عمره يوم مات ابوه تقريبا بالعشرينات، 20 21 22 مات ابوه فيليب، وحكم، وعلى طول وطد الاوضاع في مقدونيا وبدأ فتوحات. نزل على اليونان كانت دويلات متفرقة، أثينا الحال، سبارتا الحال. تذكرون الفيلم 300 سبارتا اللي هي المعروفة بالفروسية والقتال والجيش. نزل عليهم يا جماعة الخير، وكان عنده تكتيكات حربية جديدة، سوى سلاح جديد ما كان أحد يعرفه من قبل، اللي هو الرماح الطويلة مرة، رمح مرة طويل، يعني دبل طول الرمح العادي 3 مرات، 3 مرات تقريبا، حتى كانوا ما يقدرون يرمونه، يعني ما تعودوا الناس أن الرمح ما هو بالرماية، لكن كان تكتيك عسكري عظيم.
والولد كان شجاع جدا، وكان ريسورسفul زي ما يقول لك، يعني عنده مهاره تدبير عجيبه. وتذكرون انتم القصص اللي كنا نذكرها عن خالد بن الوليد، حتى في واحد مؤرخ امريكي كان يقول انا ما ادري مين اعظم، خالد بن الوليد ولا نابليون ولا الاسكندر المقدوني، يعني من قوتهم العسكريه. وتعرفون خالد بن الوليد رضي الله عنه وارضاه ما قد انهزم، حتى ضد النبي صلى الله عليه وسلم هزم من المسلمين في معركه احد، هو المتسبب. الشاهد، اكل الاسكندر جميع اليونان وخضعت له اليونان. بعدها نزل على الاناضول اللي هي تركيا وما حولها، وكان طريقه عجيب يا جماعه الخير، شلون متعرج، ينزل عند الدوله هذه ياكلها، يرجع عند الدوله هذه ياكلها، ينزل عند الدوله هذه ياكلها. عدى كل المناطق هذه، جاء لين جاء شمال سوريا والعراق ونزل. وكان هذا اول صدام بينه وبين واحده من اعظم الدول، الامبراطوريه الفارسيه، اللي تذكرون اللي انشاها قورش العظيم اللي ساعد اليهود. بعدين بعد جت شو اسمه، جت كميه الملوك اللي ساعدوا في بناء هذه الامبراطوريه، وصارت امبراطوريه عظيمه. وصارت في معركه معروفه قويه طاحنه بين قوات الاسكندر والفرس. وكالعاده بالذكاء والحنكه والتدبير يا جماعه الخير، التدبير، قدر الاسكندر يتفوق على القوات الفارسيه. يعني عجيب تقرون سيرته، عجيب. وكل معركة لها فيلم الحال، المفروض كل معركة من معارك الإسكندر عظيمة، تكتيكه عجيب يا جماعة الخير. يوقف فوق التل، ينزل من يمين، يروح، يعني شيء عجيب. هزمهم، نزل عند سوريا وما حول سوريا، أكل المنطقة هذه كاملة، نزل تحتها ما تحتها، أكل المناطق هذه كاملة، لين وصل عند الهلال الخصيب. الهلال الخصيب اللي هي فلسطين وما حولها والأردن وشمال المملكة، وكل المنطقة هذه برضو وصارت خاضعة له. وش عنده بعدها؟ ثم أتبع راح مكان ثاني، نزل عند الفراعنة وهزم الفراعنة وأخذ مصر، وصارت مصر الفرعونية تابعة لحكم هذا المقدوني اللي حكم كل المناطق لين وصل عند مصر، وسوى المدينة المعروفة الإسكندرية. الإسكندرية مسمية على مين؟ على الإسكندر الأعظم، هو اللي مسميها الإسكندرية. كان عنده عادة كانت تزعل الجنرالات منه، انه كان شديد التطبع والتغيير، واسع الافق، كثير التطلع. ما كان عنده تزمت للعادات والتقاليد اليونانية والآلهة اليونانيين. يوم فتح فارس لبس نفس لبس الفرس، حتى انه يوم من الايام يعني ما كانوا حتى يعني مستغربين جدا الجنرالات اللي عنده وجيشه من شدة تطبعه بالعادات الفارسية. يوم راح عند المنطقة الفلانية الثانية هذه برضو تغير ولبس مثلهم وتعلم تقاليدهم وتكلم مثلهم. يوم نزل عند الفراعنة يا جماعة الخير، عشان برضو هذه عادته، هذه واحدة من عاداته، انه شديد التغير وما عنده مانع، يعني يتطلع دائما للاشياء الثانية، ما هو زي ما يقول لك مخه متحجر، بالعكس يتعلم عن اديان الدولة هذه، ويتعلم عن لبسها واكلها وطريقة كلامها، ويتطبع بهم دائما ويتزوج منهم. ايه، يوم نزل عند الفراعنة هذه زي ما يقول لك مربط الفرس. الفراعنة عندهم شيء مقدس عندهم، اللي هي القرون. قرون آمون، هي قرون آمون ولا قرون مين؟ نسيت الاسم. أظن قرون آمون، والله أني ناسي. المهم قرنين يا جماعة الخير، قرنين تعبر عن إله الآلهة عند النصارى. أنا والله معذبين النصارى. عند الفراعنة. وجاء الإسكندر يا جماعة الخير ولبس هذه القرنين. وإذا المشكلة المساحة ما أقدر أرسل لكم فيها صور، وإذا تشوفون العملة، ترجعون الحين الواحد منكم يقدر يدخل على حسابي، وهو يسمعني، يقدر يدخل على حسابي ويروح للتغريدة اللي تكلمت فيها عن الإسكندر المقدوني، رديت فيها على بندر واحد من الشباب، وحطيت صور العملة الذهبية
اللي لابسها الإسكندر المقدوني، قرنين. كان معروف بين الناس الملك صاحب القرنين، ذو القرنين. صح؟ يمكن ما يندرى. طيب نمشي بالأدلة الثانية. بعد ما خلص من مصر وين راح؟ رجع مرة ثانية لفارس وكمل فتوحاته، وصل لين صحراء منغوليا والصين، ونزل من صحراء منغوليا والصين لين شو اسمه جبال الهيمالايا والهند. ومن هناك رجع من الهند واستقر في العراق في بابل، وكان جيشه زعلان منه. جيشه الآن له 11 سنة يا جماعة، 11 سنة في حروب. ما رجعوا لمقدونيا. الجيش مل، قال يا الإسكندر فتحنا كل شيء، ما نبغى، خلاص نبغى نرجع. يعني اعترضوا عليه يوم وصل لما الهند تعبوا بالهند، انهار وامطار، تعبوا ما قدروا. تعرف الواحد لبس مبلل 24 ساعه وجيش، هذا عسكر وعالم، يعني تعبوا جدا. حتى الاسكندر كان بيموت واحده من المعارك في الهند. فاعترضوا عليه جيشه ورجع واستقر في بابل بعد 11 سنه فتوحات. ما رجعوا. تخيلوا يا جماعه الخير، 11 سنه وهو يحارب يومي، شبه يومي، في معارك وفي بلاوي، وفتح، سوى اكثر من 200 مدينه سماها الاسكندر. ما انشهرت الا الاسكندريه حقت مصر. وصار يلقب بالملك وكسرى اللي هو يعني حق الفرس، والفرعون والخان، وستة تقريبا ألقاب له بسبب الدول والامبراطوريات اللي خربها واللي فتحها واللي خضعت لملكه. هنا يورينا ذو القرنين جماعة الخير انه ذو القرنين على طول استعجلت انا. يورينا الاسكندر انه اول شيء طاف الارض. من الواضح جدا، واضح وجلي، تقدر الان تفتح وتقرا عن كل معركه له انه طاف الارض مشارقها ومغاربها. حلو. الامر الثاني، في فتره زمنيه معقوله انه تكون فتره زمنيه لذو القرنين، حديد ونحاس، الوضع يعني في حضاره وليس الحضارات الصخريه الحجريه القديمه. تمام. الامر الثالث اللي هو نعتبرها الحجه الدامغه، انه كان الاسكندر يلبس قرنين هو الملك الوحيد المعروف بالقرنين هذه، هو الملك الوحيد المعروف بالقرنين هذه، صاحب القرنين، الملك صاحب القرنين، تو هورنز اذا بغيتوا، ذو القرنين. والعجيبه جدا يا جماعه الخير. طيب بعضكم يسال يقول طيب ذو القرنين معروف قصته مع ياجوج وماجوج، والاسكندر شلون قصته مع ياجوج وماجوج؟ صح ولا لا؟ انا اقول لكم، الاسكندر يوم من الايام، طبعا احنا انا والشباب تذكرون انا ورائد واحمد رحنا جورجيا. يوم رحنا جورجيا انا كنت اصر على العيال ان نروح شمال جورجيا. كانوا يقولون ليش نروح شمال جورجيا؟ ما فيها شيء يا نايف. كنت اقول يا عيال لازم يوم نروح شمال جورجيا، واقول لكم اذا وصلنا هناك. رحنا شمال جورجيا ما كان فيها شيء فعليا، حتى لدرجه ان سكننا بفندق صامت والوضع كئيب ومرعب، الى درجه انه رائد ترك الغرفه وجاء نام معي بالسرير يا من الخوف من الخوف. فكان يعني مكان نائي، ما ليش رحنا هناك. ايه بعدين اخذت السياره ورحت لين الحدود الروسيه الجورجيه، وتطمنت للمنطقه، نظرتها، تلفت وقلت لي عيال، ونزلت قصه بالسناب عن ذو القرنين وعن الاسكندر وعن هذه المنطقه. طيب وش دخل هذه المنطقه يا جماعه الخير؟ ذو القرنين يوم من الايام تذكرون في قصته في سوره الكهف مر على قوم متخلفين شوي، زي لا يكادون يفقهون قولا، ما تقدر تشرح لهم شيء. قالوا انه ياجوج وماجوج يجونا يعني يفسدون يذبحوننا وياخذون عيالنا وياخذون حلالنا وياخذون اموالنا، فنبغى انك تعمل بيننا وبينهم ردم. كانوا ياجوج وماجوج يدخلون على هذول الناس عبر ممر بين الجبال. هذول الناس ساكنين في منطقه، المنطقه هذه فيها حاجز من الجبال، حاجز قدامهم، وفيه ممر.
يفرق بينهم وبين يأجوج وماجوج. يأجوج وماجوج كل مرة يمرون من هذا الممر ويدخلون على هذول القوم، يخربون عليهم ويرجعون عبر الممر هذا. فقالوا ابن لنا ردم يا أخي، اردم هذا الممر. فقال ذو القرنين أنا بسوي لكم سد. تعرفون الآية: آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا. بين الصدفين يعني بين الجبلين. حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي، إلى آخر الآيات. طيب وش قصة الآن الإسكندر في هذا الأمر؟ الإسكندر يوم من الأيام وهو جاي جورجيا، شوفوا حتى وصل لين جورجيا يا جماعة، أنا أوريكم إنه راح يمين ويسار، طاف الدنيا. يوم وصل عند جورجيا قالوا له الجورجيين: يا الإسكندر، حنا عندنا هذه سلسلة الجبال اللي أنت تشوف. فعلا أنا شفتها بعيني يا جماعة الخير. سلسلة جبال عبارة عن حاجز بين شمال جورجيا وروسيا. روسيا، المناطق الروسيه هذه اللي هي شو اسمه قرقيزستان ومدري ايش، اللي منها حبيب نورماجوميدوف اللاعب اللي كان يقاتل في الام ام اي، ما ادري تعرفونه او لا. في نفس هذه المناطق. سلسله الجبال هذه عباره عن حاجز، من الشرق في بحر قزوين ومن الغرب في البحر الاسود. فهي تخيلوا من البحر الاسود جايه خط كذا حاجز الى بحر قزوين، وما فيه إلا ممر بسيط اسمه ممر داريال، يعبرون عبره الشماليين، يدخلون لين شمال جورجيا، لين الجورجيين، ويحاربونهم ويأكلون من أكلهم ويأخذون من أغراضهم. فالجورجيين اشتكوا للإسكندر، قالوا يا الإسكندر، حنا يجونا الشماليين الهمج عبر هذا الممر، حنا الجبال ساترة علينا، بس هذا الممر نبغاك تسده. فجاء الإسكندر المقدوني وسوى سد في هذه المنطقة وسماها بوابة الإسكندر. الآن يقدر الواحد إذا راح جورجيا يشوفها، طبعا احنا للأسف ما قدرنا نشوفها. بوابة الإسكندر. وفعلا سد الممر الجبلي اللي هو ممر داريال اللي يفرق الهمج الشماليين عن الجورجيين. أليست هذه يا جماعة الخير كأنها قصة يأجوج ومأجوج واللي كانوا يهجمون على المساكين وبعدين جاء عليهم سد؟ يعني يا جماعة الخير الصدف اللي قاعدة تصير في قصة الإسكندر وقصة ذو القرنين أعجب من الخيال أنها تكون بس صدف. أولا يصير له اللي صار له مع أهل جورجيا، نفس القصة. ذولا يسبون له مشاكل، سوى سد، ما قاتلهم على قوته، سوى سد. وذو القرنين على قوته وأنه مهيئت لهم مهيئة له الأرض، ما قاتلهم، سوى سد. كلهم الاثنين سووا سد. الأمر الثاني، يطوف الدنيا. الإسكندر المقدوني هو الشخصية الوحيدة في التاريخ، حتى جنكيز خان ما قدر يوصل قوة حتى الدولة الأموية ما قدرت توصل قوة شو اسمه اتساع مملكة الإسكندر. هو أعظم مملكة في التاريخ، مملكة الإسكندر المقدوني، فطاف الأرض مشارقها ومغاربها. وفوق هذا يا جماعة الخير زي ما قلت لكم الفترة الزمنية حقته، والدليل الدامغ أنه يلبس قرنين يا ناس، معروف بهذا الاسم ذو القرنين. طبعا بعضكم يقول ذو القرنين معروف انه في القرآن الكريم حتى مذكور انه رجل صالح، يعني حتى انه مهيئ له الارض بما فيها، والله سبحانه وتعالى يعني مسبب له. فهو رجل صالح. والمعروف عن الاسكندر انه، وهذا طبعا مكتوب عنه، كاتب عنه المؤرخ اليوناني الكبير المعروف يوسيفيوس، كاتب عن الاسكندر انه كان وثني، حتى بالغ في الكتاب، بالغ وانه ذكروا حتى انه كان شاذ الاسكندر. انا ارد عليها هذه بحاجه بسيطه، قد يكون انه غير اعتقاده. ليش؟ زي ما قلت لكم الرجل يتطبع واسع الافق، ما في دوله ما تعلم عن دينها، ما في شيء ما دخلوا ما لبس مثلهم وتعلم عنهم وسمى نفسه باساميهم وتكلم بلغتهم. فما تدرون، قد يكون انه وحد الله سبحانه وتعالى في فتره من فترات زمان، ما ندري. وقد يكون انه اخفاؤه لهذا الامر امر سياسي. انتم تذكرون النجاشي لما اسلم وامن بالنبي صلى الله عليه وسلم والتوحيد، لما اجتمعوا عليه البطارقه عنده النصارى، كتب آية في القرآن الكريم وحطها في جيبه، وقالوا له أنتم مش تقولون؟ قالوا حنا نقول إن عيسى ثلاثة، وضرب على صدره قال وأنا على هذا. يقول لهم يعني أنا معكم، وهو يقصد أنا على هذا، يقصد أنا على هذه الآية اللي هي الموحدة. فأخفى إسلامه لأمر سياسي، والملوك قد تفعل هذا الأمر.
فما يدريكم يا جماعة الخير، رجل معروف عنه اتساع آفاقه ويمكن يكون آمن، ما تدري. الشاهد أنا والله ودي أنا هذه كانت الأدلة اللي عندي يا جماعة الخير، عشان كذا أنا كنت أقول لكم إنه هو ذو القرنين بسبب هذه الأدلة اللي قلت لكم. وأهمها لو ترجعون تشوفون الصورة اللي أنا حاطها اللي هي القرن واضح في العملة حقته، عملة موجودة اليوم تقدر تروح متحف ما أدري هي موجودة باللوفر، لا ما أتوقع، في المتاحف تقدر تشوفها في أوروبا، تشوف العملة حقت الإسكندر، تشوف القرن واضح، وإنه رجل يعني معروف إنه كان أصلا صاحب الملك صاحب القرنين. زين، والقصص هذه اللي صارت له مع اهل جورجيا مثل سالفه ياجوج وماجوج، وانه طاف الارض يمين ويسار الى اخره، وانه كان قوي، وترى هو من الجنرالات اللي ما انهزموا في التاريخ، هو وش اسمه وخالد بن الوليد. ما اعرف ثالث، ترى ما اعرف الا الاسكندر وخالد بن الوليد، حتى نابليون انهزم. خالد بن الوليد والاسكندر هم الاثنين اللي ما انهزموا ابدا. طبعا الاسكندر بعضكم يقول وش صار، وش نهايه قصته؟ بعد ما رجع مات متسمم، يقال انه سمموه بعض الجنرالات، ويقال انه زوجته سممته، لانهم ملوا منه 11 سنه وحنا نقاتل ونحارب. هو تهددهم، قال بما انكم عارضتوني ورجعتوني من فتوحاتي ومن استمرار الغزو اللي كنا نسويه بالهند، انتم رجعتوني، انا بنزل لكم على جزيره العرب. وكانوا يدرون انه الجزيره هذه طبعا صحراء، فخافوا انهم يهلكون، فيقال انهم سمموه. أشهد سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أنا آسف إن قصرت أو طولت، الكلام طال في هذه المسألة، حبيت أن نتشارك في هذه المساحة السواليف أو أشرح لكم بشكل مفصل عن هذا الأمر. فإن شاء الله تكونون استفدتوا، وإن شاء الله تكونون يعني عرفتوا وجهة نظري، وفندنا جميع الشخصيات الأخرى غير شخصية الإسكندر. وتقريبا انا بالنسبه لي بعض الناس يجزم يقول لا انا اجزم انه هو ذو القرنين، انا ما اجزم، لكن انا اقول انه الادله قريبه جدا جدا. وبس انا شاكر ومقدر لكم يا جماعه الخير، ونشوفكم ان شاء الله على خير. زيد عندك اي شيء تبي تقوله؟ اي احد من الشباب بيقول قبل ما نقفل؟ ها يا سعود، دقيقه خلينا نشوف. هلا يا سعود، اي احد عنده سؤال يا جماعه الخير يتكلم الان عشان اسمح له انه يشاركنا. هلا يا سعود، الو تسمع تتكلم واضح الصوت ولا؟ يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا بالنور، يلا حيه. عندي سؤال بسيط. تفضل يا بعد قلبي، تفضل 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 ابوي. ولا مرة انهزم؟ ما اسمعك. ولا مرة انهزم في أي معركة؟ مين؟ أه... الاسكندر؟ نعم. اي ما انهزم ولا معركة. يعني هل كان الجيش عظيم يعني بذيك العظمى لدرجة هذه؟ مو بعدد، هو ذكي مرة، هو ذكي مرة، وقتاله كان يعني قتاله حتى مع جيشه كان عجيب يعني. وزي ما قلت لكم كل معركة يعني الواحد يقدر يسوي لها فيلم الحال خاص فيها. فهذا اللي مخليه ما انهزم ولا معركة، وهذا اللي مخليه كل الدول هذه والمناطق هذه كلها خضعت له. الله يعطيك الف عافية يا شيخ. الله يعافيك يا حبيبي. هلا هلا. إيه حبيبي. طيب نشوفكم على خير سواء جينا أو ما جينا، هنا ولا هناك. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. يلا مع الله.